كلمات الوصل. القسم الأول من كلمات الوصل هو كلمة instead of، وتعني بدلا من، و in comparison with بالمقارنة مع. نستخدم بعد هذه الكلمات noun اسم، أو noun phrase جملة اسمية، أو أحيانا نستخدم الفعل بإضافة ing. وخاصة تذكروا هذه الملاحظة مع كلمة instead of. القسم الثاني من الكلمات but لكن، whereas بينما، while أيضا بمعنى بينما، on the other hand من ناحية أخرى، وكلمة because لأن. بعد هذه الكلمات نستخدم عبارة close يعني فاعل وفعل. إذا القسم الأول نستخدم اسم أو فعل بإضافة ing. أما في القسم الثاني but whereas while on the other hand و because نستخدم close عبارة، أو تجاوزا نسميها جملة يعني فاعل وفعل. أمثلة من السنوات السابقة. الجملة رقم 14 think of solutions to your problems space فراغ just complaining about them. طبعا لدينا بعد الفراغ just فقط، complaining فعل بإضافة ing. إذن لا يوجد أو لا توجد جملة، نستخدم إما instead of أو in comparison with. معنى الجملة فكر بحلول لمشاكلك فراغ الشكوى حولها. هل نقول بالمقارنة مع الشكوى حولها ولا بدلا من الشكوى حولها؟ إذن الإجابة هي B. جملة أخرى The museums in London are fascinating but they are small space those in Paris. Those in Paris تلك التي في باريس ليست جملة. إذن الخيارات إما instead of مرة أخرى أو in comparison with. هذه الجملة تجري مقارنة بين المتاحف في لندن والمتاحف في باريس. إذا نستخدم in comparison with بالمقارنة مع. الجملة رقم 13 The new mobile operating system is exciting space the old one. بعد الفراغ لدينا the old one معناها الموبايل القديم. إذن هي اسم وليست جملة. جميع الكلمات ما عدا واحدة تستخدم عندما يكون لدينا جملة بعد الفراغ، لكن هنا لدينا اسم فنستخدم in comparison with. الجملة رقم 11 space doing nothing why don't you busy yourself with something useful. انتبه بعد الفراغ لدينا فعل بإضافة ing. إذا الإجابات إما B أو D. فراغ فعل لا شيء لماذا لا تشغل نفسك بشيء مفيد. إذا نستخدم بدلا من instead of. مثال أخير الجملة رقم 12 Our friend has a swimming pool space we don't. بعد الفراغ لدينا we don't. هذه جملة طبعا. إذا نستبعد instead of و in comparison with. طيب معنى الجملة صديقي لديه بركة سباحة فراغ we don't. هل نستخدم however على أي حال أم نستخدم whereas بينما؟ إذا صديقي لديه بركة سباحة بينما نحن ليس لدينا.